السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم فاطمة من قناة فاطمة TV. اليوم بهذا الفيديو راح اسوي لكم مرطب شفايف. طبعا انا عندي لونين، شوفوا هاي سويتهم. طبعا هذا المرطب خلال استخدامه مدة اسبوع راح تلاحظون فرق يعني خيالي، يخلي شفايفك ممتلئة وطبيعية وبدون تشقق، ولونها يعني زهري طبيعي او حسب يعني اللون اللي انتي مسويته. استخدمتي الاحمر يصير احمر طبيعي، استخدمتي الزهري يصير زهري طبيعي. طبعا انا سويت لونين وراح اسوي اللون الثالث، بس صدقوني يعني تعبت بهذا الفيديو، يعني هاي سادس مرة اصور ويصير شي غلط واعيد التصوير، اصور ويصير شي غلط واعيد التصوير. صدقوني تعبت، فدعموني بال like حتى استمر. و yep خلينا نتابع الطريقة. وصار هذا 3 مرات بني وردي احمر. ان شاء الله تكونوا استفدتوا.